السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة للجميع. في هذا الدرس إن شاء الله نشوفو ليكزومبل 3 ديال لا ريفيزيون دي بري. بطبيعة الحال هاد الطابلو ديال لي دوني كنا شفناه في الدرس ليكزومبل 1 و ليكزومبل ديال لا ريفيزيون دي بري، وكما فيها باس إلا عاودنا ذكرنا به. قلنا هذا لي دوني ديالنا كونسيديراسيون جينيرال اللي كنشوفو فيهم la date d'ouverture des prix, l'époque de base d'exécution والوردر دو كومونسمون د طرافو، اللي كان عندنا شي اوردر داري و اوردر دو ريبريز. طابلو الجوج كنجيبو فيه لي مونطون ديال لي دات ديال لي ديكونت فوقاش يعني كان عندي الديكونت يعني لا دات ديالو اما لا دات سينياتور ولا لا دات اللي كندير انا في لونتيت ديال الديكونت، وبطبيعة الحال المونطون طرافو اور تاكس. كاين عند طابلو دي زانديكس، هذا هو طابلو دي زانديكس اللي كنجي فيه لي زانديكس ديال لي موا اللي خدمت فيهم البروجي. بطبيعة الحال هذا الطابلو ديال لي كويفيسيون. غنمشيو للطابلو ديال لي ريفيزيون ديال ريفيزيون ديالنا ولا هو اللي هو ليكزومبل 3. بطبيعة الحال هاد الطابلو كيختلف على الطابلو لا الاولاني ولا الثاني. غير هنايا غادي نخدمو، ها هي لا فورميل ديالنا. هنا درت اكس سور اكس زيرو، يعني باش كيما كان عندك لو سيكتور ولا الدومين تقدر تخدم بهاد الطابلو، تقدر تخدم حتى بالطابلوات الاخرين، ولكن هذا سهل شويه. هنا هاد اكس سور اكس زيرو بحال هنايا عندنا في السيكتور ديال الباتيمون شي كورديتا كنعوضوها باتيس سور باتي زيرو. هنا هنايا في الطابلو عندنا لورد سيرفيس دي بي، عندنا الدات موا ديكزيكسيون طرافو، نومبر دو جور دو دي بي، نومبر دو جور دو موا. هذا البات 6، وهذا اكس اكس زيرو هي البات سور بات زيرو، هذا زيرو 85 فوا اكس سور اكس زيرو، زيرو 85 فوا يعني بات 6 سور بات زيرو في الحالة ديالنا اللي عندنا الباتيمون تو كورديتا. وهذه تي هذيك ديما تيكال ا وهذه بي سور بي زيرو طون ابليكابل مونطون دي طرافو مونطون ريفيزيون مونطون دو ريفيزيون. بطبيعة الحال باش نفهمو هادشي نبداو على بركة الله. نعمرو الطابلو ديال الدونو ديالنا باش نحسبو لا ريفيزيون. هنا عندي لانديكس، بعدا في هنا في التيتر كندير طابلو دو كالكول دو لا ريفيزيون دي بري. هنا عندنا مثلا 4 دي كونت، غندير نيميرو 4 دي كونت بروفيزوار نيميرو 1 و دي كونت بروفيزوار نيميرو 4. هنا الاندكس دو باز بطبيعة الحال هو ليبوك دو باز ديالي اللي هي ليبوك دو باز اللي كانت عندي هنايا هي ديسمبر 2017، واللي الاندكس ديالها هو هذا. ندير اونطري هنايا. بطبيعة الحال غنمشي هنايا نعمر هاد الطابلو ديالي، غندير انسيرسيون، اما كندير انسيرسيون انسيري ولا كونترول بليس كنوريك على كونترول وزائد وكلافي اوكي يتانسيريو ليا لي لين شحال ما بغيت، ولا كندير انسيرسيون كلافي انسيرسيون. هنا اوردر السيرفيس ديال كومونسمون طرافاي نمشي نجيبو اللي هو لو 24. كان عندنا لو 24 فيفري 2018. وهنا غنشوفو هنا كنجي لهنايا كندير واحد لا لين هنا وندير واش هادي ريفيزيون دي بري ديفينيتيف ولا بروفيزوار. الا كانت عندي ريفيزيون ديفينيتيف كندير هنايا ريفيزيون ديرها ماجيسكول هنا ريفيزيون. الا كان عندي ديكونت دي اكسي ديرني ولا ديكونت ديفينيتيف كندير ديفينيتيف. الا كانت عندي بروفيزوار نقدر ديفينيتيف. الا كان عندي بروفيزوار كندير بروفيزوار. ندير هنا مثلا بروفيزوار دي بري. نجيبها هنايا بطبيعة الحال ندير هكا
لورد سيرفيس كومونسمون طرافو. هنا كنشوف دي بي نيميرو نيميرو ان نمشي نجيبو هنا لا دات ديالو فوقاش كان غندير بعدا نكتب هنا دي بي نيميرو ان ونشوف لا دات ديالو هنا فوقاش كانت دي بي نيميرو ان كان لو 12 جويي لو 12 سات. لوردر دو سيرفيس كان لو 24 دو 2018 يعني شحال لو موا 2 كتكون فيه 24 كتكون فيه 28 جور يعني باقي لنا نخدمو 4 أيام فهاد الشهر هذا. يعني هنا نجي ندير هنايا لو موا ديكزيكسيون طرافو في دي بي نيميرو ان يعني غنبدا من فيفري حتى جويي. نزيد لهنا ندير 02 2018 وانا نقدر نشوف بعدها ندير هنايا شي كوبي معطانيش كوبي نزيد لهنايا نديرو 03 مارس ونجي نشدهم بجوج ونزر كنشدهم بجوج. الا درت هكا وجريت سحبت كتعطيني فيفري يعني كيكوبي لي سيري واخا كندير هاد انكريمونتي اون سيري. شنو كنجي نبدلها لشهر جوج ندير فيه 03 مارس وكنشدهم بجوج وكنمشي لهنا نقص ونجر كيعطيهم ليا متتابعين. انا وصلت لي لجويي يعني لو موا اللي كان فيه ديكونت. انا خصني بطبيعة الحال نسد غادي نرد هادو لي ليني ديالهم فورمات سيري يكون رقاقين شوية. غادي نجي لهنا وندير فيزيوني سيرير شوف بقالي هذا في الوسط وهذا طاير بحال فيزيوني سيرير بقالي في الوسط. وغادي نمشي نشوف نومبر دو جور دو شاك ديكونت يعني لفيفري هنا فيه 4 جور مارس فيه 31 جور وين كان عندنا ان اوردر داري في الموا دو مارس هو هذا 16 مارس يعني كان 12 جور. كندير اتيكال هادي موان هادي كندير 12 جور داغي يعني 12 31 موان 12 كتعطيني 19 جور. وغندير لو موا دافريل خدمناه كامل يعني 30 جور. لو موا افريل هذا افريل مع جوج مرات نحيدوه افريل 30 جور ماي 31 تا هو خدمنا كامل جوي 30 و جوان 30 و جويي 12 جور. انا عندي فيزيوني وندير انتيغال وندير السوماسيون ديال هاد لي جور بعدها كاملين السوماسيون ديال لي جور كاملين. هنا البات 6 يعني الاندكس تقول لا كل موا نمشي نجيبو الطابلو ديال لي دوني ديالي يعني ديال لو موا ديال فيفريي مارس افريل ماي جوان جوي. هنا البات 6 هنا ندير اكس سور اكس زيرو هنا هي البات 6 سور بات 6 زيرو ندير انتيغال. هنا ندير ترونكي نخدمو بلا فورميل بهادي بترونكي غادي ندير هادي معطاتنيش هنايا ندير اف 17 وندير سور الباتسي زيرو هو هذا وندير له الدولار هنا باش يبقى عاقل عليه باش مبقاش كل مرة نعاودو يبقى عاقل عليه دولار فوالا.
وندير بوان فيرغول، نقول لي عطاني سي شيفر ابري لا فيرغول القوس ديالي. إلا جيت لهنايا ودرت كوبي ودرت كولي فورميل، وعطاهم ليا اوتوماتيك، ولا كنجي من هنا ونسحب لتحت بطبيعة الحال كيجيبوني كاملين. هنا 0.85 فوا اكس sur اكس زيرو يعني 0.85 فوا 26 sur 26 زي زيرو، يعني كندير 0.85 ونضربها في هادي هي الاكس sur اكس زيرو. هنا عاوتاني كندير إتيغال تخونكي هي هادي، نوريك عليها جوج مرات، ندير 0.85 فوا اكس سير اكس زيرو اللي هي على طبيعة الحال. ملي يعطيك عطاني هاد المشكل مكتبقاش تعفيشا ليا هادي، نمشي نخدم هنا كاع غير نسيليكسيوني لا سوليج ونمشي وندير ونوريك هنايا وندير إتيغال وندير تخونكي. هيا كنكليكي عليها جوج مرات كتعفيشا ليا هنا، وندير 0.85 فوا 85 فوا هادي اللي هي اكس سير اكس زيرو، وندير بوان فيرغول ونقول ليه عطيني ستة الأرقام والفاصلة. فوالا هي هادي شدها بطبيعة الحال، وغادي ندير هنايا نسيليكسيوني هادو كاملين، بوطون دغوا كولي فورميل. هادي ديما إتيغال أن إتيغال أن، هادي بير سور بي زيرو، بي سور بي زيرو كندير هنا إتيغال وندير تخونكي وندير 0.15. يعني كان هاد الفورميل كنديكورتيكيوها وصافي. هادي ندير بليس هادي سد القوس ونضرب فوا هادي اللي هي اي 17 اللي هي هادي، هاد لاسوليل لازم نديروها هنا كاع حنا باش توضح الرؤية. ندير تخونكي إتيغال تخونكي 0.15 بليس هاد 0.85 فيكس سور زيرو، نسد القوس ونديرها فوا هادي فوا ان، هذا متتبدلش كتبقى ديما، وندير بوان فيرغول نقول عطاني كتر شيفر ابري لا فيرغول. فوالا نشد هادي وندير لها كوبي كولي فورميل. فوالا هنايا كندير إتيغال هادي موان زان. تقدر تخرج لكم يعني نومبر هكا، يعني انت كيكون عندك هكا يعني يخرج لك بحال هكا، كتمشي دير فورمات سيريل وكديرو بورسونتاج. وندير غير دو فيرغول ابري دو شيفر ابري لا فيرغول. هنا يكفي ندير كوبي وندير كولي فورميل. كيبقى لي مونطون ديال ديكونط ريفيزي فين نجيبو ندير هو هذا مونطون، هو هذا وطبيعة الحال مونطون ريفيزي دو شاك موا كندير إتيغال نفتح القوس نقول ليه هذا ودير لي هنا الدولار باش نبقى عاقل عليه، وندير ديفيزي بار 26 جور حتى هي نبقى عاقل عليها، ندير لها الدولار هنا، وطبيعة الحال غادي ندير ليه فوا كيعط هنايا ديال البروميير موا اللي كان فيه 4 جوج اللي هو فيفري، وانا ندير
كولي فورميل. ها هو شاك موا هنا كيبقى ليا مونطون دو ريفيزيون، كندير هاد الطو ابليكابل فوا هادي، ندير هنا كوبي، سيليكسيوني كلشي وندير كولي فورميل. نمشيو ل دي بي نيميرو دو، دي بي نيميرو دو نمشي نديرو هنا دي بي نيميرو دو، نشوف لا دات ديالو فوقاش كان، لا دات ديالو كان 22 اوت 2018، يعني غيكون عندي هنايا روسات. مازال جوي خدا فيه شي ايامات متخدموش بالدي بي نيميرو 07 2018، وعندها هاد الموا ديال اوت. فيزيوني السيلين، فيزيوني السيلين بطبيعة الحال تكون فيزيوني السيلين. شحال بقات لنا خدمنا 12 يوم وانا في دي بي نيميرو 1، يعني شحال بقات لنا عندنا 31 في جويي، يعني بقات لنا فيه 19 جوغ. بطبيعة الحال الموا داوت راه انا ندير ديكونت لو 22، يعني يكون 22 جوغ. غادي نمشيو نجيبو هنايا لانديكس ديال جوي اللي هو هذا، وديال اوت جوي اوت. انا نشدو غير هادي وندير لها كوبي وندير لها كولي فورمي، مبقاش نعاود هادو باش ما نضيعوش الوقت. راه باينه سور اكس زيرو، وهادي تا هي راه باينه. نقدر نشد كوبي هادو كاملين نديرلهم كوبي ونجيبو هنا ونديرلهم كولي فورمي. يبقى لي هذا باش نجيب المونطون ديال الديكونت هنا ديالي، ديكونت نيميرو دو اللي هو مونطون ريفيزي. وهنا بطبيعة الحال نحيدو هادو، وهنا ندير إيتيغال نفتح القوس ونقول ليه هذا نديرلو هنا الدولار كي ديفيز. مدرناش النومبر جور هنا، ندير هنا إيتيغال سوماسيون ديال هادو، هاد نجيو ندير هنا إيتيغال نفتح القوس هذا، ندير هنا الدولار وندير ديفيزي بار هذا، نديرو تا هو الدولار باش نبقى عاقل عليه، وندير فوا 19 فورميل. هو تاني اخر هنا تتبقى ليا تيغال طو ابليكابل فوا هادي، يعني هذا هو المونطون دو ريفيزيون ديال دي بي نيميرو 2. غنمشيو ل دي بي نيميرو 3، نمشيو انا نديرو دي بي نيميرو 3، نجيبو هنا لا دات مبقاش كان دي بي نيميرو 3، كان لو 19/10/2018، يعني كان اوت. وعندنا لو موا داوت سبتمبر، عندنا لو موا داوت سبتمبر واكتوبر، يعني غادي يكون عندي اوت اوت هو غادي يبقى هنا، وعندي هنايا زيرو نف سبتمبر، وعندي اكتوبر ندير فورمات سيريل باش نبدلها كاينين يكونو رقاقين شوية. فوالا هنا نفيزيوني شحال خدمنا في الموا داوت، كنا خدمنا في دي بي نيميرو
de 22 jours. Et شحال بقاتنا 9 jours. 9 هو 31. لو سبتمبر خدمنا كامل فيه 30. بطبيعة الحال لو ديكونت كان لو 19/10 يعني عندي 19 جوغ. باش نجيب لي زاندكس ديال اوت وهذا سبتمبر وهذا وديال أكتوبر وهذا. هنا sommation دي جور est égal هادو كاملين. هنا عندي الباتسي سور باتسي زيرو، كندير هيدي وندير ترونكي وندير الباتسيس اللي هو اف 25 ندير بحال لادريس ديال السيريوس سور هذا غير هذا تندير له الدولار باش كيبقى عاقل عليه. فوالا تنسد القوس. علاش معطانيش هنا اف 25 سور وي خصني ندير شيفر ابري فيغول نقولها تاني 6. فوالا هنا ندير كوبي وندير هنا كولي فورميل. هنا كتعطيني تيقال هنا كندير ترونكي نعاودو هاد المرة ومن بعد منبقاوش نعاودو هاد وندير هنا 0.85 فوا هاد الباتسي سور باتسي زيرو هو جي 25. ندير جي 25 وندير بوان فيرغول نقولها تاني سي شيفر ابري لا فيرغول. ندير هنا كوبي كولي فورميل. هنا هذا مكيتبدلش طاومني اوتوماتيك كان عندي هذا ولا تيغا ترونكي هي هادي 0.15 بليس هادي نسد القوس ندير فوا هادي. هنا خصني نزيد وقع واحد القوس هنايا كشي علاش معطاتنيش. ندير بوان فيرغول نقول ليه 4 ونسد القوس. هذا بعدا عطاتني واش داير واش سد. هنا كوبي وندير كولي فورميل طو ابليكار كندير هادي موازان. هذا انا ندير كوبي كولي فورميل. هنا باش نجيو المونطون ديال الديكونت ديال ايتيغال مونطون ديكونت تاع ريفيزيون ديال نيميرو 3 هو هذا. وهنا ندير بطبيعة الحال ايتيغال هذا مونطون ديال الدولار هنا ديفيزي على نومبر توتال جور ديالنا الدولار شقا يقرا عليها فوا نومبر جور ديال لو موا داوت. هنا ندير كوبي وندير كولي فورميل. انا ندير ايتيغال هادي فوا هادي كوبي كولي فورميل. نمشي دي بي نيميرو 4 دي بي نيميرو 4 نمشي نجيب لا دات ديالو لا دات لي كانت لو 4 يعني كان عندنا لو موا دوكتوبر يعني تخدمات فيه غير 19 يوم يعني بقات فيه 12 يوم لأن موا دوكتوبر فيه 31 يعني تكون عندي هنا أكتوبر نوفمبر يكون عندي أكتوبر نوفمبر ديسمبر جونفي. وانا هادو زايدين نحيدوهم. هنا نمشيو نديرو هادو رقاقين شوية فورماتيرير
وندير مرقاقين، وهذا ندير فيزيوني السيلول هنا، فيزيوني السيلول هنا، وغادي نمشي هنا لأكتوبر شحال بقاتلي 31 ناقص 19 غتعطيني 12 يوم. نوفمبر، نوفمبر إلا عقلتو كان في ان اوردر داري اللي هو هذا من لو 23 ل 19. درنا لو 23 نديرو تيكال هنا، هادي موان هادي عطيني 6 جور، يعني 6 أيام مخدمناش، يعني ولو موا د نوفمبر فيه 30 جور، يعني بقاتي 24 جور. ديسمبر تخدم كامل فيه 30 أيام، وموا جونفي 4 جور. انا فيزيوني ندير لي تيكال نجي هذا لو موا نمبر توتال جور، هنا نجيب لي زاندكس، نجيب لي زاندكس ديالي، هذا ديال أكتوبر، أكتوبر نوفمبر ديسمبر و جونفي. هادي نكوبيهم باش منضيعوش الوقت، نكوبيو هادي، كوبي كولي فورميل، فوالا. يبقى لي هنايا المونطون ديال الديكونت، غندير هنايا مونطون ديكونت ريفيزي اللي هو هذا، غنمشي نقدر كوبي تا هادي، كوبي وندير كولي فورميل، واش لا ندير هادي ونجر هادي، في هاد الحال ندير كوبي ونعاود ندير كولي فورميل، فوالا. اليكسير راه كيسهل بزاف ديال الامورات، خصك تعرف كيفاش تتعامل معاه. نجي لهنا ندير ايتيكال، فوالا. انا كنديرو لانون ديالها فور انفيريور، ولا نديرو ترونكي،